كانت تربطني. الله بالخير. الله بالخير. الحسن. الله بالخير. تربطنا وشائك كثيرة الكثير من الامور، فما معقولة انه خطله واحدة نمحي كل اللي ما مر. فدائما الخطا يتحمل نتيجته بالخطا، احنا ما ضد، للامانة مو ضد المخطئ، المخطئ حق تجارب تصير، لكن هي تصير احنا ما نريدها. فان شاء الله، ان شاء الله هاي الامور حتى توعون. والشيخ ابو غازي لما يجي رجل على هيك مكانات، والله هو مواقفه، بس انه يعرف ابنهم فايد، ولكنه من يجي قلبه كلام ولا نجحاش، هذا السبب يعني الرجل. واحنا ماشي مسلنا شغل، نعرف احنا قصير تجاههم، هم نجبر انه نخلي يرشد قدامنا. شيخنا العزيز جناب أبو سعيد، جنابك اختصرت وأجزمت وكفيت ووفيت بما فيها الكفاية من النصح والإرشاد والكلام الثمين، فشكري وامتناني لشيخي الفاضل شيخ سرحان أبو عزت، والشكر موصول للشيخ الفاضل أبو قدير شيخ خالد، وايضا شكر موصول لصاحب الباع والذراع بلملمة شمل اهله وزويده شيخنا الفاضل ابو ساري. ايضا شكري وامتناني لزويدي واهلي وجحيشي وعمامي وتاج على راسي ومفخرة زويد أجحيش. واللي صار حر تعذر وحر يقبل العذر، عمد البيت التطاخخ والحمد لله على السلام. لكنه احنا مقصرين بكل الاحوال، ابننا مقصر، لانه ليش مقصر؟ انا اتمنى يسمعني ابن اخته اجحيش. يسمعك ابو، يسمع. لانه انت ابن اخت وعثرت ومي عثره، ان شاء الله تجاوز، ما نقول العثر الله يبعدنا عنها، بحبال خوالك هذه محسوبة عليك. نعم، منو؟ المثلك انت كل ما تشوف جحيشي، اي جحيشي، تقول له يا خال وتعتز بجحيشي. اي نعم. هذا كلامه وجه لك وليد اوجعك به الخال عني الخشم. نعم. وتحش خوالك، يعلم الله هم اهل الصفح، لكن احد اسباب وحوافز الصفح اللي صار اليوم كونك حليب الحيشيه بخشمك. جاي تسمعني يا احمد؟ تعال هنا. استلم يا احمد، واحنا بالتعامل هنا ذولا قلناها حليب الحيشيه بخشمك، نهج العوجان جو فزعانين على خواننا وعلى عمامنا وعلى احبابنا، وابو شيخنا ابو ميسر فاتح صدره للصلح وجمع الشمل. فيا ابننا ويا ابن اخت عمامنا جحيش، نريدك هذه رب ضارة نافعة، هذه للمرة الأخيرة عند جحيش وعند غير جحيش. ان شاء الله، ان شاء الله. تاخذها درس. ان شاء الله، ان شاء الله. فمرة أخرى أشكركم عمامي كلكم الحضور والغياب من عمام الجحيش، ودوم إن شاء الله مجالسكم وتحفها الملائكة والسكينة والفرحة ودوم عامرة، وإن شاء الله دوم أهل باع وجراع بلملمة شمل أهلكم وأحبابكم، والله يبعدكم عن الفتن وعن الغلاء وعن البلاء. شكرا جزيلا للجميع. الله يبارك عفوا الجميع، والله اعجز عن الشكر. ابو ميسر، احنا جينا كلنا، حتى الشباب جبناهم، طلعنا بكرمك ونعرف كرمك بالكريم وكل شيء، يجود بالجاه، يجود بالمال، فاحنا جبناهم كلهم ذولا وراك. يا هلا بكم.